عندما تقوم 5 دول عربية كبرى بثورات ضخمة وغاضبة وفي عام واحد تقريباً، ويسقط فيها الآلاف من الشهداء والجرحى، وتسقط فيها حكومات وتحل محلها حكومات أخرى، اعتمدت هذه الثورات بشكل عام على قوة الحشد من خلال الإنترنت وشبكات التواصل الاجتماعي بشكل خاص مثل الفيسبوك وتويتر. فمن الطبيعي جدا أن يشهد المحتوى العربي على الإنترنت انتفاضة كبرى، ذلك لأن الإنترنت هو مصدر انطلاق الثورات العربية والتي ساهم في تحرير الأوطان، والتي استطاع من خلاله الشباب العربي إثبات بأنه على قدر عال من التواصل الفكري والاجتماعي بشكل يوازي العالم الغربي أو ربما يفوقه في بعض الدول. توقعاتكم لنسبة المحتوى العربي على شبكة الإنترنت 10 20 60 3% فقط هي نسبة المحتوى العربي على شبكة الإنترنت. هذا الرقم المتواضع والخجول. يبدو أننا معشر العرب احترفنا النسب البسيطة عالمياً إلا في حالة واحدة، عند إجراء العمليات الانتخابية نحصل على 99.99%. جميع الدراسات والإحصاءات التي تأتينا عبر مواقع الإنترنت يمكن وصفها بالمبشرة والمخيفة، ولكن حقيقة جميع الإحصاءات تشير إلى أن نسبة المستخدمين لشبكة الإنترنت في الشرق الأوسط وشمال أفريقيا في ازدياد مستمر، وهذه المرة الفضل يعود إلى مفجر الثورات العربية شبكات التواصل الاجتماعي مثل الفيسبوك وتويتر، الملاذ الأول للشباب العربي بكافة أطيافه وطبقاته التكوينية والاجتماعية، والتي ساهمت بإحداث طفرة في ارتفاع نسبة المستخدمين العرب على شبكة الإنترنت. يقدر نسبة مستخدمين شبكة التواصل الاجتماعي الفيسبوك بنحو 44 مليون مستخدم حسب دراسة صدرت في نوفمبر العام الماضي أجراها موقع سوشيال بيكر المتخصص. واضح جدا أن نسبة المستخدمين العرب لشبكة الإنترنت أكثر من هذا الرقم بكثير، ذلك لأن الدراسة شملت الحسابات النشطة، أي أنها لم تشمل الحسابات التي تستخدم لأغراض التعارف والترفيه. حقائق حسب الدراسة تشير أن 21 شخص يسجل في الدقيقة الواحدة في شبكة التواصل الاجتماعي فيسبوك، فعندما قمنا بأخذ هذا الرقم وضربه ب60 دقيقة أي بمعنى ساعة نحصل على 1260 شخص. أترك لكم تكملة العملية الحسابية. الشكل التالي يوضح الفئات العمرية الأكثر تواجداً أو استخداماً لشبكة الإنترنت. واضح جداً أن الفئة العمرية ما بين 18 إلى 24 عام هي الفئة الأكثر تواجداً واستخداماً لشبكة الإنترنت. التوزيع الجغرافي للمستخدمين العرب لشبكة الإنترنت واضح جداً من هذه الدراسة أن اليمن وفلسطين والبحرين نالت النصيب الأقل من هذه الدراسة كما وصفتها سابقاً. أرقام مبشرة ومخيفة. مبشرة فهي تشير إلى أن الشباب العربي جائع في الحصول على معلومة بلغته العربية الأم. ومخيفة فهي تشير إلى أن وجب التطور بالمحتوى العربي على شبكة الإنترنت بشكل سريع جدا، ربما جنوني أو حتى خرافي، حتى يتناسب مع كمية الطلب للناطقين باللغة العربية من المحيط وحتى الخليج. إنها المعاناة. ملاحظة: الغرض من هذه الدراسة هو توضيح لك أن الإنسان العربي لا يستخدم الإنترنت فقط لأغراض التعارف والترفيه كما نظن جميعاً، ولكن هناك حتماً الملايين من الأشخاص باختلاف تخصصاتهم وتوجهاتهم ويلجؤون إلى الإنترنت كملجأ أساسي وربما وحيد للحصول على هذه المعلومات. إنها المعاناة. معاناة حقيقية سيشعر بها حتماً كل من مر بهذا الموقف. تخيل معي، فبعد ساعات من البحث المضني على شبكة الإنترنت أو البحث عن موضوع جاد باللغة العربية في شبكة الإنترنت، حتماً كمن يبحث عن إبرة في أكوام وليس في كومة واحدة من القش.
معاناة حقيقية سيشعر بها حتما كل من مر بهذا الموقف. فبعد ساعات من البحث المضني على شبكة الإنترنت، فإذا بعدد من الروابط بمجرد دخولك إليها موقع زاهي اللون مليء بالقلوب والأزهار، وفي الغالب يحمل اسما من أحد الأسماء المعتادة: عيون القلب، صفاء الروح، ساحل العشاق، ليالي عدن. نعم، وحتى ليالي عدن. والمثير للغيظ أكثر أن هذا الموقع لا يسمح لك بمشاهدة المحتوى أو الموضوع، ويصر عليك بحتمية الانضمام إلى ذاك الموقع أو المنتدى. فبعد خوض تجربة الانضمام إلى ذاك الموقع أو المنتدى، فإذا بأسطر قليلة لا تسمن ولا تغني من جوع، مكتوبة بلغة ركيكة ومؤسفة تشير إلى أن الكاتب نفسه لا يكاد يعرف ماذا يكتب، ثم بردود زوار الموقع الذي يحلو لي وصفهم بالمجهولين: يسلموا، ما قصرت، تسلم الأيادي، موضوع مهم جدا. تخيل معي وجود قصور كبير في تطوير المحتوى العربي على شبكات الإنترنت، محتوى فقير أو تحت خط الفقر. من أسباب فقر المحتوى العربي على شبكة الإنترنت وجود قصور كبير في تطوير المحتوى. كثير من الشباب يرمي عائق أو عاتق تطوير المحتوى العربي على شبكة الإنترنت إلى الحكومات أو الدول، ولكن بالدرجة الأولى هم الشباب أنفسهم يتحملون المسؤولية الكاملة في تطوير محتواهم العربي. والمشكلة الأكثر من وجهة نظري هو التخلص من العربيزي، أي بمعنى استخدام اللغة العربية بحروفها العربية، مثل السلام عليكم تكتب بالشكل ده، وعليكم السلام تكتب بالشكل ده. تخيل معي اللغة الخامسة من بين 6500 لغة، 360 مليون عدد الناطقين باللغة العربية حول العالم، والنتيجة هي 3% فقط. واضح جدا أن هناك فجوة بين كم المحتوى العربي ونوع المحتوى العربي، والمشكلة الجوهرية تكمن في أن نسبة المستخدمين العرب في شبكة الإنترنت وكمية المحتوى العربي على شبكة الإنترنت المتواضع وربما الخجول. نقاط القوة في محتوانا العربي، هناك العديد من نقاط القوة في محتوانا العربي. فمحتوانا العربي مليء بأخبار وفضائح الفنانين والفنانات، أخبار لاعبين كرة القدم، وحتى وصفات الأكلات الشعبية. هذا من أفضل ما يكون. ما هو مستقبل التعليم؟ قبل أن أبدأ وأتحدث عن الحلول، حاولت مرارا وتكرارا معرفة أساس أو مصدر التعليم، وكان الجواب في كل مرة هي المدرسة. فلو حبينا نعرف المدرسة بأسلوب بسيط وسهل، هي عبارة عن آلة أو ماشين تقوم بإنتاج البشر المتطابقين، بحيث لو تم إرسال شخص من دولة إلى دولة أخرى يكون هذا الشخص قادر على الإنتاج والتفاعل. ومعنى التطابق هو القراءة والكتابة وأداء العمليات الحسابية. لم نعد نحتاج إلى هذا النوع من التعليم. دعني أثبت لك أكثر. كان سابقاً عندما يتم الإعلان عن وظيفة معينة كان يشترط أن يملك الشخص خط جميل. حقيقة ليس هناك سبب مقنع أن يمتلك الشخص خط جميل لكي يحصل على هذه الوظيفة، ولكن كان سبب واحد، هو أن البيانات تؤرشف أو تخزن يدوياً. كذلك هو الحال بالنسبة للعمليات الحسابية، فلا نحتاج إلى شخص يقوم بأداء العمليات الحسابية بشكل احترافي. أما بالنسبة للقراءة فهي شيء مهم جداً. ما هو الحل؟ هناك الكثير من الحلول من أجل إثراء المحتوى العربي بشكل عام واليمني بشكل خاص، لكن سوف أشير على المحتوى الأكثر أو على الحل الأكثر أهمية من وجهة نظري على الأقل، هو إنشاء أكاديمية في السحاب.
الفكرة وبكل بساطة هي عبارة عن مساحة تهدف لتحرير المعرفة عن شكلها التقليدي عن طريق إنشاء فيديوهات مبتكرة يشارك في صنعها كل من يحب المعرفة. تعتمد فلسفة أكاديمية السحاب على الأنظمة المفتوحة والتي تزدهر في إزهامات المشاركين، ومن هنا تأتي أهمية مشاركة الإنسان لمعرفته مع من حوله للرقي بحياتهم عن طريق تشجيع ثقافة المشاركة في المدن والقرى وحتى الأماكن الأقل حظاً عن طريق مندوبين في المدارس، الجامعات، الجمعيات الأهلية، وحتى الشباب والشابات المهتمين بقضايا التعليم والحريصين على تقديم المواد التعليمية بشكل غير نمطي. نشاطي على مستوى محافظة عدن من أجل إثراء أو نشر فكرة التعليم المفتوح. في البداية بدأت الفكرة كنت أقوم بندوات أو أقتطع من إجازتي أو عطلتي الأسبوعية، كنت أقوم بندوات مجانية في كل يوم خميس، ومن ثم تطورت إلى إنشاء ملتقيات رمضانية أو ملتقيات تقنية رمضانية، ومن ثم تطورت أكثر إلى حدث يقام سنوياً تحت مسمى يوم التعليم المفتوح، وكانت النتيجة 1030 شخص تم استهدافهم من أجل نشر فكرة التعليم مفتوح. نشاطي على مستوى الإنترنت من أجل إثراء المحتوى العربي بشكل خاص. طبعاً دي صورة توضح جانب من يوم التعليم مفتوح. أكثر من 850 مقال متواجد على شبكة الإنترنت، وأكثر من 200 فيديو عالي الجودة متواجد على شبكة الإنترنت، والنتيجة كانت أكثر من 100,000 ساعة تم قضاء على قناتي على شبكة اليوتيوب. الهدف هو إشراك المجتمع وجعله شريك أساسي في عملية حل مشاكل التعليم والتعلم، والخروج من ثقافة استهلاك المحتوى العربي إلى ثقافة الإنتاج، وتشجيع الشباب العربي على القراءة والكتابة باللغة العربية من أجل إثراء المحتوى العربي وبدون مقابل. شكراً جزيلاً.